راجل ومال خدمة والله. استهدى بالله يا رياض. يا استهدى استهدى بالله يا يا رياض. راجل ما عاد- شباب، إياك. لحظة معلش يا شباب. إياك. يا ولاد، من غدوة يا اخي من الليلة عندنا قانون جديد، يلي بيتعصب فيكم راه بيفطر الشباب الكل. يعني تمر وحليب وشربة. لا، فطور كامل، حتى اللي بيعلي صوته سلامته، حتى هو نفس الشيء، كامل متكامل الفطور. خصة كبير هذا. كنت يا سيد طارق ما عادش قدرت انا الحق، راه والله لا بكل الحق الخدمة يا والله لا سامحوني يا جماعة، راهو الليلة آخر ليلة، غدوة كان درت معاكم موضوع فطوركم علي. السلام عليكم. ما عادش تشاريني يا راجل. سجلت عليك، سجلت ما عليك. عادش ولت خدمة راهو يا أخوي طارق، راهو والله ما عاد ولت خدمة يا راجل، والله قسما بالله انه كان في حس سمي في السيارة نتبع فيه وقريب وصلنا، لكن هو بالتشرينة متاعه ريح الدنيا كلها، والله ما راش. انا حسبني ما يخدمش، قالوا انا نشيل انت السيارة. تثبت فمك فوق غدوة ولا شنو؟ عارفني انا ديما متعصب ديما. تمر. فيها حليب. زلابية. فيها شربة. حتى عصبان. الله. زين، شوف وبراك. يا وبوليس. جماعة راعوا الظروف، والله قسم بالله راعوا الظروف، الواحد يعلم الله، احنا راهو جرتك انت وحليب من غادي تقول لي شنو تبي يا راجل؟ النبي ريحني يعني. شن بيدورها هذه توا؟ يا حياتي يا مستقبلي. شوي نفس شوي، هدي روحك، هدي اعصابك شوي. راني بنحسبها لك، اني حسيت بنية شر. شنو اللي بتحسبها لي يا راجل؟ هو انا شنو اللي درته تو؟ ما درت شيء، نزل قال لي اهدى، قلت له هيك زي تو.